حق المروج الخضر والبحر والصحراء، حق الوفاء والصبر. تونس الخضراء، راه تونس الخضراء، افهموا وش معناها تونس الخضراء. أمنيتي تونس تبدأ في أبهى حلة، ونحن الحرفيات والحرفيين وشعب تونس كامل يخدم تونس بأتم معنى الكلمة. علاش يحرق ويخرج برا؟ هام حرقوا، هام شافوا أرواحهم في الذل وفي والموت والشيء والشر والشمنطر، زاد شافوا أرواحهم فيها خيرات. راي تونس فيها خيرات، علاش ما نستغلوهاش الخيرات هذه؟ بلادي وإن جارت علي أهلها وإن ظلوا كرامه. شو ما فيش خدم، اخدم انت، اخدم، وري روحك اللي انت تخدم، تلقى الناس الكل معاك. يا مسواعد سومر يا تونس الخضراء.